هاي صبايا، بالبداية إذا كنتي أول مرة بتشوفيني لا تنسي تحطيلي لايك وتشتركي بالقناة وتفعلي زر الجرس. فيديو اليوم هو عبارة عن مجموعة لوكات عرايس أو خطوبة لجميع أشكال العيون. إذا عرسك قرب ضروري تشوفي هذا الفيديو للنهاية لتاخدي أفكار كتير حلوة للميك اب. ويلا نبلش الفيديو. أول لوك معنا هو كتير سمبل وناعم، وهو عبارة فقط عن رموش ورسم مدمع العين وروج لون زهري، وطبعا في شوية جليتر ناعم فوق العين، والاي شادو هو لون لحمي من لون الجفن. اما اللوك التاني فهذا لمحبين الروج الاحمر، كتير حلو وبنفس الوقت كتير فخم. طبعا رسمة العين مفتوحة، نهاية العين مفتوحة، والايلاينر مدموج وفيه جليتر سيلفر. هذا الميك اب بزبط كتير على العيون الصغيرة. أما إذا كان عيونك مبطنات وبتحبي اللوك السموكي فهذا اللوك كتير مناسب لإلك. طبعا مثل ما لكم شايفين هو الآي شادو البني على كامل الجفن وفوقه جليتر ناعم. أما الروج فهو لحمي مشان يكسر حدة الميك اب. أما يلي عيونها كبار وبتحب تبرز عيونها فهذا اللوك كتير مناسب لإلك. هو أساسه الآيلاينر العريض مع جليتر سيلفر، طبعا الآي شادو لون بينك. أما هذا الميك اب بحسه بينفع خطوبة أكتر من الأعراس. طبعا إذا كان فستانك لون سيلفر أو ذهبي فبيزبط عليه، أو حتى إذا كان مشي كمان بيزبط عليه هذا الميك اب. أما إذا كنت من محبين الرموش التقيلة فهذا اللوك كتير مناسب لإلك. طبعا الآي شادو لازم يكون ناعم والآيلاينر كمان ناعم، لحتى اللوك ما يطلع كتير أوفر. أما إذا كنتي بتفضلي اللوك الناعم بنفس الوقت يكون عيونك مسحوبة فهذا اللوك كتير بيزبط عليكي. هاي للعيون الناعسة أو الصغيرة. طبعا مثل ما لكم شايفين يا صبايا بنمشط الحواجب وبنرسمن شعرة شعرة بجل، بعدين بنحط شادو بني كاشف وشوية شمر ذهبي، بعدين بنرسم الأيلاينر المسحوب، وبعدين بنوزع الفونديشن على الوش وبنرسم الكونتور. طبعا هون العروس جبهتها عريضة فلهيك بنحط على أطراف الجبهة الكونتور وعلى الخدود وعلى الدقن. بعدين بنوزع الكونسيلر بهذا الشكل وبنصير بندمج. وهذا اللوك النهائي، شايفين ما أحلاه؟ أما إذا كنت من محبين العين المفتوحة والكت كريس فهذا اللوك كتير مناسب لإلك كعروس. شايفين كتير ناعم وسمبل وبنفس الوقت فخم. أما إذا كان بدك اللوك تبعيتك كتير ناعم وسمبل وما فيه لا جليتر ولا تعجيق فهذا اللوك كتير بيزبط عليكي. طبعا هو عبارة بس عن آي شادو بني وآيلاينر والروج مات بدون لمعة. وهذا نزلت لكم له توتوريال، تعالوا نشوف كيف بيصير. بالبداية حطينا قطر العيون الموديل مشان ما يتحسسوا من العدسات، وبعدين بنمشط الحواجب وبنرتبهم بصابونة حواجب، وبعدين بننظف الحواجب بكونسيلر وبنمده على العين. وبعد ما رسمنا العين وزعنا الفونديشن والكونتور والكونسيلر وصرنا ندمجه كله طبعا بالترتيب. حتى للرقبة والكتاف حطينا كونتور. ثبتنا كل شي طبعا بباودر. حطينا هلأ هايلايتر وعم نعمل كونتور للتم، وبعدين عملنا الروج. وهذا اللوك النهائي كتير ناعم وفخم. أما هذا اللوك فكتير بيشبه اللي قبله بس زيادة عنه فيه جليتر وتحت العين مرسوم. وبعدين بنمشط الحواجب بصابونة حواجب وبنرسم الحواجب شعرة شعرة. طبعا بعد ما مدينا الكونسيلر على العين حطينا اي شادو بني، وهلا عم نرسم الايلاينر. وهلا بدنا نخلط نوعين فونديشن درجتين يعني، مشان يطلع درجة الصبية المناسبة. عم نمده بفرشاية فلات. بعدين حطينا الكونتور والكونسيلر والبلاشر الكريمي وصرنا ندمج كل شي مع بعضه. بعدين ثبتنا بباودر. بعدين حطينا هايلايتر
وهلا عم نعمل كونتور للتم، وبعدين حطينا الروج. وهي النتيجة النهائية. وهذا اللوك إذا كنت من محبين العين المفتوحة. طبعا تركيز الجليتر هو تحت العين مو فوق العين مثل ما لكم شايفين. أما هذا اللوك فهو كمان سموكي. إذا كان عيونك فيهم تبطينة مثل ما قلت لكم السموكي أحلى شي بيطلع عليه. طبعا هذا سادة ما فيه جليتر على طلب العميلة. وبما إنه اللوك سموكي بني فلازم يكون الروج لون لحمي. وهي النتيجة النهائية. شايفين ما أحلاه وقديشه فخم؟ أما هذا اللوك فإذا كنت من محبين الكات كريس بدون جليتر فهذا اللوك كتير مناسب لإلك. طبعا مثل ما لكم شايفين رسمنا الكات كريس ورسمنا تحت العين ودمجناه مع الآيلاينر. الآيلاينر عبارة عن آي شادو بني، والجليتر هو تحت العين بخط رفيع طبعا. أما إذا كنتي بتحبي ميك اب الكوريين فهذا أنا بقول عنه ميك اب الكوري. طبعا هو عبارة عن شوية آي شادو من لون الجفن مع جليتر ناعم لون سيلفر أو ذهبي، والايلاينر بيكون كتير قصير على حد الرموش أو أطول بشوي صغيرة، والجلوس بيكون بلمعة. هذا اللوك الفخم فهو لمحبين اللون العنابي. مثل ما لكم شايفين الاي شادو لون عنابي مع شوية جليتر سيلفر، والروج كمان لون عنابي. أما إذا بتحبي عيونك مسحوبات مثل القطة فهذا اللوك اسمه لوك القطة. طبعا التكنيك تبعيته هو عبارة عن تركيز الشادو الغامق بزاوية العين وسحبه لبرا. طبعا إذا عيونك فيهم تجويف فهذا اللوك كتير بيطلع عليه حلو، أو كانوا عيونك نعسات كمان بيطلع حلو بيعطيهم سحبة حلوة يعني. أما هذا اللوك خصوصي لتكبير العيون. التكنيك فيه لا جليتر ولا غيره. التكنيك اللي فيه هو تكبير العيون. طبعا بقلب العين بيكون كحل بيج بينرسم مثل جفن سفلي وهمي للعين، وبنسحب الشادو من السفلي لفوق مثل ما لكم شايفين. جينا هذا اللوك. هذا اللوك يا صبايا إذا كنت من محبين الآيلاينر المدموج والرموش الطرفية المسحوبة فهذا اللوك كتير رح يزبط عليكي ورح تحبيه. شايفين يا صبايا ما فيه جليتر، هو بس عبارة عن آيلاينر مدموج. أما إذا كنتي حابة تطلعي باربي يوم عرسك فهذا اللوك كتير مناسب لإلك. لوك البينك طبعا مع جليتر سيلفر. أما هذا اللوك إذا كان عيونك مبطنات وبدك كات كريس فهذا كتير بيطلع حلو على عيونك. هذا اللوك إذا كان لون عيونك أخضر وبشرتك سمرة فبيطلع كتير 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 حلو. مثل ما لكم شايفين هو عبارة عن آيلاينر مدموج مع لون بني، البني الترابي على أحمر يعني. أما هذا اللوك فهو لوك كلاسيكي معتمد على الرموش التقيلة الطرفية وآيلاينر عريض.
كمان هذا اللوك هو لوك كلاسيكي، الاعتماد على الرموش الثقيلة، وطبعا الاي شادو والروج هو بينك. أما إذا بتحبي الآيلاينر المفتوح فهذا اللوك كتير مناسب لإلك. طبعا الآيلاينر ماله بقلم أسود، لأ هو بآي شادو بني. طبعا مثل ما لكم شايفين وزعنا المرطب لكامل الوش ومديناه بفرشاي. بعدين جبنا صابونة حواجب ومشطنا الحواجب ورتبناهن، وبعدين صرنا نرسم رسمة حواجب السيف. وبعدين جبنا كونسيلر ونضفنا تحت الحواجب ومديناه على العين. بعدين صرنا نرسم الايلاينر المفتوح باي شادو بني كريمي. هلا بنرجع بنغمق اللون. بعدين حطينا شمر سيلفر، حطينا هلا كونسيلر تحت العين وبلاشر كريمي دمجناهم مع بعض. بعدين ثبتنا بباودر وصرنا نرسم الخط السفلي للعين. بعدين رجعنا حطينا جليتر ناعم لون ذهبي. كمان هذا اللوك إذا بتحبي كت كريس أو قصة الجفن فهذا بيطلع عليكي كتير حلو كمان. مثل ما لكم شايفين وزعنا الكونتور والبلاشر والكونسيلر وصرنا ندمج شغلة شغلة. طبعا عم نعمل كونتور التم، وبعدين حطينا روج بألوان النود، وهي النتيجة النهائية. وهذا آخر لوك كان معنا لليوم. خبروني بالتعليقات إذا حبيتوا اللوكات أو إذا عندكم أفكار تانية لفيديوهات أعمل لكم إياها، كمان كتبولي إياها بالتعليقات. يلا باي.